كانت سبب طلاق ابن عمها وبتحب الأدوار الجريئة، وقالت أبويا أحسن من عمرو دياب. إلهام صفي الدين على خطى خالتها. الجمهور اتهمها إنها السبب في انفصال ابن عمها، وخالتها بوظت جوازة أختها ورفضت أكبر مطرب في الوطن العربي. لعنة إلهام شاهين تحل على بنت أختها. على خطى خالتها مشيت من البداية، ويمكن اتشهرت من قبل ما يتعرف إنها بنت أخت إلهام شاهين الفنانة إلهام صفي الدين. من أول ظهورها على الشاشة وهي مثيرة للجدل، واتوصفت بإنها أجرأ وجه صاعد على الساحة الفنية، وبتلاحقها اتهامات كتير، منها إنها عاوزة تتشهر بسرعة، لكن ناس تانية قالوا دي نسخة خالتها في الشخصية وفي التصرفات. الفترة دي إلهام صفي الدين بقت ترند الساحة، وطبعا دي مش أول مرة، هي دايما راكبة الترند بإطلالتها المثيرة، لكن المرة دي الاتهام كان أخطر. فبعد طلاق ابن عمتها محمود شاهين مدير التصوير، اللي طلاقه سبب حالة جدل كبير على السوشيال ميديا لأنه ما كملش 10 شهور زواج رغم قصة الحب الكبيرة اللي كانت بينه وبين طليقته، والسبب في الضجة اللي عملها طلاقه هو جوازه المثير للجدل بسبب تصرفات إلهام صفي الدين الغريبة في فرحه، واللي وصفها الجمهور بإنها غيرانة على ابن عمها إنه اتجوز غيرها، خاصة إنها عيطت كتير وهي بترقص معاه، وكانت بتحضنه وتبوسه طول الفرح قدام عروسته اللي اتضايقت جدا من علاقتهم المقربة. إلهام الصغيرة بشخصيتها الجريئة قالت مش بيهمني الانتقادات، وأيوة بكيت لأنه حبيبي بيتاخد، ده الظهر والسند واخويا الكبير. ولكنها فاجأت الجمهور برد فعل مفاجئ بعد أيام من طلاق ابن عمها، وطلعت في برنامج تتكلم عن مواصفات فتى أحلامها، وده ادى فرصة للقيل والقال بخصوص حبها لابن عمها وكلامها عن الجواز لأول مرة بالتزامن مع انفصاله. وزي ما قلنا إن إلهام الصغيرة هي نسخة من إلهام الكبيرة، فالحقيقة إن خالتها واجهت اتهامات زمان من أكتر من 30 سنة لما اتهموها إنها سبب فشل جوازة أختها إيناس شاهين، وهي أم إلهام صفي الدين واللي كانت مخطوبة لعمرو دياب وكانت أول حب في حياته. بوظتي جوازة أختك من عمرو دياب ليه؟ السؤال ده وجهته بسمة وهبة لإلهام شاهين، واللي اعترفت وقالت أنا اللي بوظت الموضوع ده، بس مش فاكرة ليه، والموضوع ده دلوقتي ملوش لازمة نتكلم فيه. وعمرو وقتها ما كانش لسه بالشهرة اللي هو عليها دلوقتي، وكان ليه أغنية واحدة أو 2 بس مش مشهورين، واللي فاكراه إن الموضوع كان خلاف تافه. وقالت كمان عمرو اتقدم لإيناس وهي عمرها 17 سنة ولكن ما حصلش نصيب. ولما سألوا إلهام صفي الدين عن علاقة أمها بعمرو دياب قالت أنا بحمد ربنا إن أبويا هو اللي اتجوز ماما في النهاية، أبويا مفيش منه على وش الأرض وبموت فيه. ومن قبل طلاق ابن عمها وإلهام خدت حظ خالتها في حب الجمهور، وكانت دايما محل انتقادات واسعة ومتهمة بالاستفزاز والجرأة وتعمد لفت النظر دايما ليها، لكنها كمان عنيدة جدا، وقالت خالتي إلهام قدوة ليا وأنا هكمل مسيرتها الفنية وهبقى مجتهدة زيها. وسبب غضب الجمهور عليها تصريحاتها عن حبها لأدوار الإغراء، وإنها ضد مصطلح السينما النظيفة لأن الفن ملوش قالب أخلاقي. بتحب الحرية وصرحت إنه معجبهاش مسلسل نظرية الجوافة من بطولة خالتها لأنه مش شبهها. حلقت شعرها زيرو بمكنة حلاقة، وعملت دور هبة تاتو في مسلسل أعلى نسبة مشاهدة، وقامت بدور راقصة في فيلم عنب. قربها من والدها ما منعهاش من تمردها، فابوها لبناني وعانت من الوحدة في صغرها بسبب إحساسها بالاختلاف عن أي حد. اتمردت من صغرها على التقاليد وكبرت على مبدأ انت حر ما لم تضر. عاشت حياتها في دبي ورجعت مصر في توقيت كورونا، كان حلمها تطلع مخرجة مش ممثلة، لكن والدها رفض، فدرست إدارة الأعمال وبعدين درست التسويق الرقمي، لكن خالتها وجهتها للتمثيل. أول ظهور ليها كان سنة 2010 في الحلقة الأخيرة من مسلسل نعم ما زلت آنسة بطولة إلهام شاهين، وشاركت في مسلسل آسيا سنة 2013 من بطولة منى زكي وهاني عادل. في رأيكم هل فعلا إلهام الصغيرة بتتعمد تقلد خالتها علشان الشهرة، ولا حبها للفن والحرية حقيقي؟ أسرار كل يوم، لكل يوم لون، ولكل لون حكاية.